مشاهدي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم معنا في هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم الشعبي مضارب البادية، وفي مستهل هذه الحلقة نسمع وإياكم قصيدة وطنية من شاعرنا المعروف حيمان عود الحجوري. أحب أن يشاركنا هذه الليلة بقصيدة وطنية تعبر عن نفسها. تفضل يا أبو خالد. قالوا تقول وقلت ما كل من قال، يصل الحقيقة والحقيقة الصعيبة، وجبت القلم والحبر والبوك بالحال، واخذت لي ساعة براس الجذيبة، وحاولت أشارك مع رجاجيل عقال بأبيات جزلة والصحيح اقتديبه، وعبرت عن دار الوفاء، دار الأبطال دار بها الأمجاد، ما هي غريبة دار بها اقرأ، سابقك كل الأقوال مبدأ كتاب منهجه نهتديبه، وعبرت في مجاز من زين الأمثال، ولا كل ما يطري على القلب أجيبه، كتبت موجز صيغة تشرح البال، يعطي نبأ عن مملكتنا الحبيبة اللي علمها في التعظيم وإجلال، سيفا على الطاغي صفاته رهيبة، وفيها منار الدين باقي للأجيال وسيلا من الرحمة، وفيها منار الدين باقي للأجيال وسيلا من الرحمة، تدارج شعيبه مقرمان وعدل في كل مكيال، والعدل ما يهزم ويهزم حريبه، بقيادة اللي للصعيبات حلال، فكاك من صابه بوقته مصيبة، فهد ذر الجيران عن غدر محتال، لخيلت وخيالها في هريبه، اللي لصدقانه كما الوبل همال، والأعداء سمن ما يعالج طبيبه، اللي لصدقانه كما الوبل همال، والأعداء سمن ما يعالج طبيبه، من صادقه يشرب من الشهد لسال، ومن خاصمه يشكي الجروح العطيبه، من نسل ابو تركي دليل اشهب اللال على السعود، معطبين الضريبه خيالهم يسطي على الفين خيال، وجنديهم بالحرب يهزم كتيبه، فهد اللي اسكت من الجال للجال راي السديد، وعز من يعتزيبه وافى الخصال، اللي قال فعال دايم صديقه، ما تجيها الغليبة حامي يحمى البيتين، عن كل ختال حامي يحماها برضة والغصيبة، كفو كفو، من دونها يقفون وافين الأفعال، وتسهر بخدمتها عيونا رقيبة، ويا ما بذل في توسعتها من أموال، ومن زارها للوفاء يعتني به، لو ينشد الزوار عن بعض الأحوال، عن الحوالة السابقة والقريبة يخبرك، من زار المشاعر بالأعمال عن منجزات بعضها، ما أدري به طور حرم مكة وطيبه، لا يزال ينور المنبر المن يدعي به، يوجد بها ملجأ عن القيض وظلال وترطيب جو، عن السموم اللهيبة عمران لهميزة، على كل الأشكال ومنظر جمالي ينعش الروح طيبة، يوجد بها تنوير
مطلع ومدخال وليلا بليا نور ما ينسري، بس سارت حديث الناس نازل ورحال تحدثت عنها القلوب اللبيبة. شوف المشاعر بعد ما كانت جبال وخطوط في وجه المسافر صليبها اليوم يسر وبدل الحال في حال عمران متكامل بخطة عجيبة. بقيادة اللي من علوم الفخر نال صيتا على كل العلا يعتلي به كم واحدا مقهور وحموله ثقال فرج عنه كربه ورجع طليبه، وكم واحدا جاله من الأرض زلزال بمرا من اللي كل واحد حسيبه وعجل له الفزعة وجاته بالأقبال بمر الفهد للشايب مع الشبيبه. وكم فك عن مضيوم عسرات الأقفال من ينشد الشعب الفغاني يجيبه، وغيره شعوبا قبل عاشت بالأهوال وجتهم مفزع الفهد مستجيبه. كم نار في وسط العرب تشعل أشعال أخطارها من مشرقه لمغيبه قوم حراستها على رؤوس الأطلال بيوما بها الصاحب يغارم صحيبه. قوم حراستها على رؤوس الأطلال بيوما بها الصاحب يغارم صحيبه من ضمن ما كون من انجاز واكمال اعلن وقال القدس ياخذ نصيبه وقصده يطهرها من وحوش الادغال، حيث انها سارت اسوات الذهيب ويعمر مساجدها بعد هجرها طال والمسجد الاقصى يصوت خطيبه مع مسجدين قبل صوت بها بلال القدس ترجع ما تظلي سليبه والبوسنه كلف لها كم رسال ومساعدات ورجال تحكيبه والبوسنة كلف لها كم رسال ومساعدات ورجال تحكيبه وكم دولة داير بها جوع وقتال وجتها لغاثة من بلدنا وهيبه في عون من نزل تبارك والأنفال ونزل على محمد كتابا رضيبه عبرت في موجز قدر شرب فنجال ومن باع في سوق الغلا يشتري به عبرت عن مجهود وافين الأخصال اللي لهم من كل عليا كسيبه عيال من هاجم بستين رجال على مقرن يرفع الصوت ذيبه واخذ وسام العز والدم شلال بيوما به المغلوب ينسى نسيبه واخذ وسام العز والدم شلال بيوما به المغلوب ينسى نسيبه عبرت عن دار الوفا دار الابطال دارا به الامجاد ما هي غريبه. سلامتكم سالم صح لسانك ما قصرت. عزيز المشاهد الشاعر سعيد مسعد الحربي يشاركنا هذه الليلة بقصيدة أرسل بها على البرنامج الشاعر عبد الله حراب الحربي. تفضل يا سعيد. اسمن يشرف عند غيره مسماه تاج على راسي وخيره يزودي فيها افتخر واعتز به واتملاه واكتب حروفه في ضواحي وجودي اسم السعودية سعاده بدنياه اسمن يشرف كل شخص سعودي الدولة اللي حكمها طاعة الله بل عدد تقضي دون نقص وزودي الدولة اللي حكمها طاعة الله بالعدل تقضي دون نقص وزودي تامر ما يامر وتنهم منها وعلى الشريعة سيرها ما يحودي فيها نزول الوحي اللي توحاه أشرف كتاب نزل بلهجة جدودي وأفضل بشر منها وفيهم صلاه مع صاحبها اللي يبذلون الجهودي وأطهر بقع فيها وللبيت مبناه قبلة شرف للراكعين السجودي من كل صوب وكل الأقطار تنصاه للعابدين الصادرات الورودي وشعارها الأخضر توحيد الإله رمز الشرف والفخر يوم الوعودي نفخر ويفخر كل مسلم من معناه وفيها نتحدى كل مشرك يهودي وبكل قطة شعارنا الناس تقراه وبخلاصنا حتى عدانا شهودي وكم طالب للحق بالحق عناه واللي عاهدنا نلتزم بالعهودي وكم استحق ما طلبنا عطيناه ويمه دفعنا زادنا والنقودي وكم عارين جسمه وحنا كسيناه وعليه نضفي كسونا للزنودي وكم من مريض بالعنايه رعيناه حتى يطيب بفضل من شر عودي وكم طالب للعلم بالعلم زدناه وبالعلم فتحنا جميع السدودي وكم داعيه للخير باسمه دعيناه ونقف معه في دعوته للسنودي وكم من مسيح للشريعه هديناه فضل من الله عقب كفره يعودي وكم مسجد في حق الإسلام قمناه بقطار الأرض مشيدين العمودي وكم مصحف باسم الجلالة نشرناه تطبع مطابعنا وحنا الجنودي
وكم مسكن العقب انهدام عمرناه من غير شرط ولا طلبنا قصودي، وكم من صديق ما ملكنا فديناه ونقف معه في كل عسر يكودي، وكم من عدو بالسياسة قهرناه وبحكم ته ندرك جميع القيودي، وكم طاغية عمياء وكم طاغية عما يريده قمعناه وعليه حرمنا لذيذ الرقودي، قادة عادل معشاع مخلص نواياه يقودهم الفهد شبل الفهودي. وسلامتكم. عند ليب الطايف جال الله وصل الصوات، ننتهز وجوده هذه الأيام في طيبة الطيبة ونسمع وإياكم من هذه المجالسية. ولست بداية باسمك يا عظيم، يا يلهم بالخلايق مستقيم، ما طلبت إلا أنت يا الرب الكريم، يا غني يا راعي المد الجزيل، يا غني يا راعي المد الجزيل، يا غني يا راعي المد الجزيل، باسط البداوي علام الغيوب، مالك الأملاك غفار الذنوب، يا كريم إنك على عبدك تتوب، يا عظيم الشان يا زبن الدخيل، يا عظيم الشان يا زبن الدخيل، يا عظيم الشان يا زبن الدخيل، أبدع الأمثال وانقد بيتها حشمة للطيبين أبديتها، لنصعن محرافها غنيتها، من هجوس فالمعاني ما تميل، من هجوس فالمعاني ما تميل، من هجوس فالمعاني ما تميل، كراوة دمعها الصافي على خد جرى، كاتم الأسرار ما حيندرى، من تصبر ما غوي درب الدليل، من تصبر ما غوي درب الدليل، من تصبر ما غوي درب الدليل، يا أفكار بعد إني نويت، ليت ما ينفع لو إني قلت ليت، الليالي درجتني ما دريت، ما رب أصبر والصبر لأهل الجميل، ما رب أصبر والصبر لأهل الجميل، ما رب أصبر والصبر لأهل الجميل، يا ابن آدم خلي لك عقل لبيب، عامل الله واعرف الحق المصيب، الأجل انطال بد قريب، لو يطول العمر لا بد يزيل، لو يطول العمر لا بد يزيل، لو يطول العمر لا بد يزيل، عاشر الطيب من ثقات الرجال، معرفتهم تنشر في كل حال، اترك الأنذال ما هم راس مال، لا تغرك زيلة النذل الهتيل، لا تغرك زيلة النذل الهتيل، لا تغرك زيلة النذل الهتيل، أكرم الجيران وبشر بالفراج، لا تصدق كلنا ما من هرج، من حكى عنهم بكذب ما خرج،
ما ورى الكذاب فدول حصير ما ورى الكذاب فدول حصير ما ورى الكذاب فدول حصير وإن ملكت المال لا تبخل يداك اطعم الجعان لا منه نصاك واسعف المحتاج بعد الله عطاك والأمر للواحد الرب الجليل والأمر للواحد الرب الجليل والأمر للواحد الرب الجليل أعرف الواجب ومقدار الرفيق والعدو لا تحسب ان لك صديق لو حلب الله والبيت العتيق لنضحك لك تلتقي قلبه عليك لنضحك لك تلتقي قلبه عليك لنضحك لك تلتقي قلبه عليك صدق طبع المؤمنين شد لا تسكن ديار الحاسدين معطي الأرزاق رب العالمين نعتني بالحوت في البحر المهين نعتني بالحوت في البحر المهين نعتني بالحوت في البحر المهين أكتم الأسرار في الحرز الجويد واللقيت البغض في رابعك يزيد لا تقرب حيهم خلك بعيد والثنى والمجد ما مثله مثيل والثنى والمجد ما مثله مثيل والثنى والمجد ما مثله مثيل يا الأفكار والرايا الصليب البعيد اليوم خير من القريب القريب اليوم عود لك حريب وان طلبت حق قال لك مستحيل وان طلبت حق قال لك مستحيل وان طلبت حق قال لك مستحيل المثل راعي قال النصحيح كل باب يجيك يا اخي منه ريح يا لبيب العقل سد واستريح واطلب الله يغفر الذنب الثقيل واطلب الله يغفر الذنب الثقيل واطلب الله يغفر الذنب الثقيل عشرة الأحرار مسكوا عن براء ومرقت بيوتهم فيها درى ما يحدونك على علم الزرى مثل مبدأ النور في الليل الطويل مثل مبدأ النور في الليل الطويل مثل مبدأ النور في الليل الطويل يا بعض الناس صحبتهم شراف وانحداك الوقت في لزومك وقف أشكال الأقراب ما فيهم خلف التجارب تبدي اللاش البخيل التجارب تبدي اللاش البخيل التجارب تبدي اللاش البخيل أختم
مثال بعد البالطاب بالرسول المصطفى زين الخطاب هو شفيع الناس في يوم الحساب يوم ما لا دم قوة وحيل يوم ما لا دم قوة وحيل يوم ما لا دم قوة وحيل الله يعطيك العافية عزيزي المشاهد. والآن جاء دور المحاورة الشعرية وهي بين الشاعرين مسعد عامر المحمدي وزميله فرحان فالح العنزي. العين وزهر الجمل والناقه سراحوها بين ضلع وادي والرعيه من مقام الراعي وش تقول الناس لو هم لها ذكرها الراعي تشين أخلاقه لو يجينا صرعيه غادي قوم يا فرحان خلك واعي عن سبع الليل لا تاكلها قوم يا فرحان خلك واعي عن سبع الليل لا تاكلها يا الضيب يسال حقت حرب وساقه شوف في سد الشفان القادي مشغل نفسك بلايا داعي والعلوم الباقي يقفلها مشغل نفسك بلايا دايم انت نفسك دايم مزهقة ما تخلي دربك المتحدي ميز المدخل والمطلعي نار تحرك انت لا تشعلها رافق الليل الوفا عشاقه وانت مالك بعدهم قعادي احتزم في سيفك اللماعي ولقيت الناقصه كملها رافق الليل الوفا عشاقه انت مالك بعدهم مقعاد Save it!
يجي وقت اللزوم علاقه ما تشيل سبدي وشدادي الخطلة والصدور وساعي لا حصل بين العرب زعلها علاقة ما تشيل سبدي وشدادي وشتابي في زورقي وشراعي ما بيدك حلو لتستعملها وشتابي في زورقي وشراعي ما بيدك حلو ساعد ماني لها سدادي كان ما تخشى من الطماع بندقك بيديك لا تنقلها كان ما تخشى من الطماع بندقك بيديك